قاعد اتفرج عليه. مش عارف افتح الكوره. عرفت خلاص. حيوان تمام شرس جدا. اسد. لا زيه بقى نمر. برافو. شفتي سهله ازاي؟ ايه ده القرف ده؟ حيوان عنده الوان كتيره جدا. الوان؟ الوان؟ ايوه برافو. حيوان ده طاير. يلا بسرعه يا شباب. معلش معلش بسرعه يا محمد. يلا يا محمد يلا يا محمد بسرعه يا محمد. يلا يا محمد. ايه قرفان ليه؟ بومة بومة بومة. لا حيوان ريحته وحش. فار. لا ريحته وحش. انا بتكلم ايه؟ حيوان ايه؟ حيوان ايه؟ وحش وحش وحش. ليه وحش ليه؟ شكله وحش يعني. والله ما اقول له اقول له ما بناكلوش ما بناكلوش. خنزير. بس خلاص. حيوان وحش وحش. اه مكر جدا. مش وحش. ثعلب. شكرا. برافو. وصل الذكاء بسرعه في الاداء. مكر جدا ده حيوان ولا اشخاص؟ يلا اللي انت قلتها قبل كده. إيه؟ مش فاكرين. يا نهار ابيض. يا رب. طاهر طاهر. ايه بيبص. لا بومة. برافو. يلا قدامكم 50 ثانيه انتوا الاثنين. بس ليه ديل كبير؟ قلت عسى؟ لا ليه ديل كده؟ قلت لا ريحته وحشه. ايوه برافو. تايم. يلا محمد. يلا يا محمد انت بتقعد ساعه في البحر. سمكه سمكه. قرش قرش قرش. برافو. بص هتفتحي بقك. يلا يا شيرين. كنا بنجيبها زمان في المدرسه ونحطها في علبه كرتون. احلى ايام. كاكوت. برافو برافو. يلا يا محمد. هتجيبي دوده؟ يا نهار ايه؟ خلاص كنت بتجيبيها يا رنا تحطيها كده وتقعدي. زرافه. برافو. شاور عليا. الوانه ابيض في اسود. لو حيوان ابيض في اسود. ابيض في اسود. حيوان قديم. ايه ايه؟ ايوه قولي. حمار وحشي. يلا يا شاهين. بسرعه. يلا ايه ده؟ ايه ده؟ يلا وضح. وضح يلا. ايه ده؟ ايه ده يعني؟ ايه ده؟ عاش يا محمد.